بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أخواني، أول كان أنا مرة مرتفع دم. أول كان أنا في 170 110، منخفض 110، مرتفع هذا 170 160. مرة أنا رأس فيجي، مرة طبعا كل يوم طبعا دوخة راس. بعدين أنا شوية شوية خفت ملح، بعدين أكل دواء كمان. أول كان 20 ملي أكل يوميا، بعدين أنا لما نقصته هذا. أول كان أنا وزن كمان مرة زيادة، زي 80 كيلو، 87 كيلو. بعدين أنا شوية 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 نزل. دحين 70 كيلو، 17 كيلو 18 كيلو أنا نزلت وزن. بعدين أنا خفضت ملح. بعدين كل يوم أنا أسوي رياضة 1 ساعة يومية، سوي 1 ساعة رياضة يومية. أي حاجة لازم سوي رياضة، أي طريقة في شغل أي شيء أنا لازم سوي رياضة مو كتير، يعني مشي، سوي مشي كمان أحسن حاجة بدال جري، أحسن مشي مرة كويس. سوي أنت جري، بعدين في مشكلة يجي في الركبة، في